السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقه جديده وفي فيديو جديد. الحلقه الاولى دوينا على ماده الفيزياء، الحلقه الثانيه دوينا على ماده الرياضيات. في هذه الحلقه نظرا لطلب العديد من التلاميذ قال لك بغينا ماده الاس في تي، فبطبيعه الحال انا ما عليا الا ان ندير لكم فيديو على ماده الاس في تي محبوبه الجماهير. دونك هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندوي لكم على ماده الاس في تي بالتفاصيل من ا حتى لزد، الخطه الشامله اللي غتعاونك باش انه تقدر تبريباري لهذه الماده. غير هو قبل ما نبداو محتاجكم في جوج ديال الحاجات. الحاجه الاولى وهو بزاف ديال الناس سولوني في انستغرام، باي ذا واي هذا هو الانستغرام ديالي، اذا ما كنتيش متابعني دخل اصاحبي دخل تابعني في انستغرام. بزاف ديال الناس قالوا لي بغينا خويا مصطفى خطه ديال الشهر الاخر نكونوا افيكاس لو ماكسيموم بوسيبل في الشهر الاخر قبل الامتحان الوطني. فبطبيعه الحال ملي نتوما طلبتوا مني هذا الفيديو، واخا انا مضغوط وعندي شحال من حاجه غادي ندير لكم ان شاء الله هذا الفيديو، محتاج منكم ثلاثه ديال الحوايج اللي بغيتكم تجاوبوني عليهم في الكومونتيرات باش انا نقدر نصايب لكم هذا الفيديو. اذا ما عطيتونيش هذه المعلومات هادو فغادي تجيني صعيبه بزاف انا نصايب لكم هذا البروغرام. دونك دابا غادي تجاوبني على هاد ثلاثه ديال الاسئله قبل ما نبداو في الفيديو. السؤال الاول اللي هو اين شعبه انت، واش خيار فرنسي ولا عربي؟ السؤال الثاني هو فين وصلتوا في الامتحانات، واش قربتوا تساليو الامتحانات ولا لا؟ السؤال الثالث اللي هو شحال جبتي في المراقبه المستمره في الدوره الاولى؟ هاد ثلاثه الاسئله مهمين بزاف حيت هما اللي غادي نقدر نعتمد عليهم باش انه ندير لكم خطه شامله ديال الشهر قبل الامتحان الوطني. دونك بلا ما نطول عليكم نبداو على بركه الله في الفيديو. عند الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. الاس في تي هي واحد الماده اللي مختلفه كليا على الماط والفيزيك، لانه واخا تعيا ما تفهم في الدرس، واخا تعيا ما تحفظ في الدرس، ها هي عندك فكره، ها هو المصحح. اذا ما قدرتيش توصل للمصحح الفكره بالطريقه الصحيحه فما غاديش تاخذ النقطه اللي انت باغي. السر ديال الاس في تي كامل كيكمل في حاجه وحده اللي هي المنهجيه. فباش نكونوا واضحين، الفهمه ديال الدرس كتشكل تقريبا واحد 45%، الحفظ ديال الدرس كيشكل تقريبا واحد 10%، والباقي كامل منهجيه. فبالنسبه للناس اللي كيحفظوا الاس في تي فهادو راه مضروب عليهم ساكن، الله يحسن عوانو. هني كاين اللي غادي يسولي وغايقول لي اخويا مصطفى باش نعرف راسي انا اصلا واش فاهم الدرس. دونك انا غادي نعطيك منهجيه، الطريقه اللي تقدر تتبعها باش انه تافونسي في الدروس وتعرف راسك بلي ان كل درس واش انت فاهمه ولا لا. غنحاول هذه المره انه ندوي بشكل عام، حيت هذيك المره اللي فاتت فاش ركزت على الناس ديال العلوم الفيزيائيه الناس ديال السوسمات بقى فيهم الحال، فبالتالي غادي ندوي بشكل عام. دونك اول حاجه غادي ديرها وهو غادي تشوف العدد ديال الدروس اللي عندك في الامتحان. بطبيعه الحال داك الشيء كيختلف على حسب الشعب. مثلا عندك 12 درس على سبيل المثال، باقيين لك شهرين، غتقسمها 12 درس على شهرين غيعطيوك 6 ديال الدروس كل شهر. 6 ديال الدروس قسمهم على 4 الاسابيع غادي يعطيوك تقريبا درس ونص لكل اسبوع. فبالتالي انت الهدف الرئيسي ديالك هو انه كل سيمانه خاصك تكون ساليتي درس ونص. وعاد كنأكد عاوتاني هاد الدرس ونص غير مثال بطبيعه الحال، يعني على حسب المده اللي بقات لك. وهاد الدرس ونص اللي لقينا في كل سيمانه غادي نحاولوا ان نقسموا على عدد الايام ديال الاسبوع. كيفاش غادي نقسموا؟ غادي نشوفوا المحاور اللي كاينين في الدروس وغادي نشدوا المحاور وغادي نقسموهم على الايام. مثلا لقينا انه درس ونص فيه مثلا 7 ديال المحاور، غادي نقسموا 7 ديال المحاور على 7 ايام، دونك غادي تعطينا تقريبا معدل محور كل نهار. فبالتالي هكا غنقدروا نافونسيو بسهوله وما غاديش نحسوا واحد الضغط، ما كنخليوش كلشي حتى الدقيقه 90 عاد كنبداو نراجعوا كلشي. بالنسبه للناس اللي تالفين وما عارفينش كيفاش يوازيو ما بين الدروس المعرض الفيزيك الاس في تي وداك الشيء كامل معنكش، فديجا دويت في اول حلقه على كيفاش تقسم عدد الساعات اللي عندك على المواد، غادي نحاول نحطها لك في اسفل الفيديو في لا ديسكريبسيون ولا في اول تعليق. دونك هذا المحور هذا غادي تكونسونطا عليه بطبيعه الحال. قلب عطا الله الاساتذه اللي كيشرحوا هذا الشيء في يوتيوب، تقدر تتبعوا معاهم حتى هما، راه عطاوهم الله بالجهد. يكفي انه تكتب سميت الدرس غادي تلقى المئات ديال الاساتذه. المهم من بعد هو انه فاش تسالي داك المحور كتاخذ واحد الورقه بيضاء وتحيد عليك كلشي وتجلس وتقول شنو انا استفدت من هذا المحور، وتبدا انت تكتب بوحدك في هذا المحور هذا استفدت هذه وهذه وهذه، ولقيت بلي انه هذه كتعلق بهذه. يعني كنبقى ندوي بطبيعه الحال بشكل عام باش حتى واحد ما يبقى فيه الحال. بطبيعه الحال اذا قدرتي تعمر ديك الورقه وقدرتي انه تشرح ديك لابارتي كامله فهنا كتكون عارف بلي انت فاهم هذه لابارتي هذه. ما كنتيش قادر فعارف راسك بلي انه باقي ما فهمش هذه لابارتي، خاصك مازال تعاود تشوفها وعاود مازال تخدمها. بطبيعه الحال انا فاش كنفهموا فاش كنكونوا سالينا الفهم ديال هذه لابارتي هذه، ديك الساعه كندوزو للملخص. بطبيعه الحال هنا كتصايب ملخص،
والحاجه اللي نركز عليها هو انه صايب ملخص بطريقتك انت واسلوبك الشخصي بالكلمات ديالك، ما تاخذش ملخص ديال شي واحد اخر، حيت ثق بيا ما غاديش يتحفظ لك، ولو يتحفظ لك دغيا غادي تنساه. صايب ملخص على ذاك المحور، شي ملخص يكون مأنتك وزوين بحالك. قلبك عامر بالإيمان، لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. في الاخر ديال الاسبوع كيكون عندك واحد الملخص شامل ديال داك درس ونص، وكدير ليه المراجعه الشامله، وهكذا كتكمل بالنسبه للاسابيع. انا اللي كنصحك مثلا كل سيمانه بقى طاجع كاع داكشي اللي حفظتيه قبل باش ما يتنساش عليك. دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي مرحله المنهجيه. احنا فاهمين الدروس، درنا ملخص، دابا غادي نمشيو للمنهجيه. خويا مصطفى كيفاش ندير المنهجيه؟ دونك الا جينا نشوفوا هذا الامتحان ديال الاس في تي غادي نلقاو انه كيتقسم لجوج ديال الحاجات. الحاجه الاولى اللي هي استرداد المعارف كتكون عليها 5 ديال النقاط، الحاجه الثانيه اللي هي الاستدلال العلمي والتواصل الكتابي والبياني اللي كتكون عليه 15 نقطه. بالنسبه للاسترداد المعارف كيكونوا هاد ثلاثه هما اللي ديما كيتعاودوا، يا اما صحيح وخطا، يا اما صل بسهم، يا اما عرف. فبالنسبه لصل بسهم او صحيح وخطا هاد الجوج كيعتمدوا على الفهم بشكل كبير، وغير شويه ديال الثقافه العلميه تكون فاهم الدروس ديالك غادي تقدر تجاوب بشكل صحيح. الحاجه الوحيده اللي كتحتاج فيها شويه ديال الحفاظه هي ديك ديال العرف. بالنسبه لابارتي الثانيه اللي كتكون عليها 15 نقطه راه ما يمكنش لك تمشي للامتحان وانت ما عارفش حلل، فسر، قارن، صف، يستنتج، اقترح فرضيه. كنظن هادو هما اللي ديما كيتذكروا، هادو ضروري خاصك تعرفهم، تعرف الفرق بيناتهم وتعرف كيفاش تجاوب على كل وحده فيهم. لذلك خاصك تضبط هادو. غتقول لي واخا مصطفى انا ما عرفتش كيفاش. الصراحه هادو كنت باغي نشرحهم، ولكن طحت على واحد الفيديو بالصدفه في يوتيوب اللي السيد شرح هادو تفاصيل وبواحد الطريقه اللي فريمون زوينه. غادي نحطو لكم في اسفل الفيديو، تفرجوا تبعوا معنا غادي تفهموا مزيان هاد المصطلحات وغتعرفوا كيفاش تستعملوهم في الامتحان الوطني. دونك دابا ندوزو لاخر حاجه اللي هي التمارين. دونك هنا غادي نقول لك انه هاد الماده بالضبط ما غاديش تحتاج تخدم فيها التمارين. الحاجه اللي غتحتاج تخدم فيها هي الوطنيات. دونك اين فوا تخدم الدروس تفهمهم، دير الملخصات، ومن بعد تفهم المنهجيه مزيان، ديك الساعه دوز ديال الوطنيات. خدم الوطنيات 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 الوطنيات، اي وطني تحط قدامك خدمه. بطبيعه الحال ديما انا كنصحك خدم الوطنيات ما بين 2015 حتى 2020 بالضروره العاديه والاستدراكيه ديال الشعبه ديالك. عاد ديك الساعه دوز ل 2021 و 2022 هما باش غتيستي راسك في الاخر واش انت مستعد للامتحان ولا لا. ولكن كنأكد عليها انه انت ما محتاجش التمارين، اهم حاجه هو الوطنيات. غير خدم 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 ليا الوطنيات وراه ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. دونك الخلاصه ضبط ليا المنهجيه، شوف الفيديو اللي غنحط لك اسفل الفيديو تبع معاه، ومن بعد خدم الوطنيات، فهم الدروس ديالك، وان شاء الله غادي تجيب نقطه مزيانه في الاس في تي. بلا ما نطول عليكم، نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم، بغينا البارطاج عاوتاني. السلام عليكم.